ولا بتو النسوان وحق راية العباس خليت رمضان يصير عليهن غضب، تقعد عليها من 2 الظهر، يلا طبخ الشوربة وطبخ التمن، يلا قومي انت وحدريتك، تخليها براحتها. ايش قد ما يصير الزلمة يطبخ ويخلي روحه بروح الاكل ويتمرجح بالجدر، ما يصير مثل طبخ المرة. استاذ مو عزابي، مو طبخت لي، ما صار مثل هاك. شوف سويت بالمطبخ بعد شلون هجمت هجم. ها تعال شوف الطبخ، خلنا اشوفك. هاك مو مثل اكل المرة لان نفسها بي، تخليها براحتها، تخليها تمرجع عليها تمرجع. انت ها حدريتك وانت يلا سوي التمن، سوي الاكل، كل ساعة كاتل لك طفل. هاك سانا مو طبخت، ما بي طعم مثل طعم المراة، تخليها ساترة عليك، تخليها ساترة عليك، راسك مربع عشان قراط حجار، تخليها ساترة عليك. نص ساعة بالوحدة تقعد، يلا يلا الفطور. انت جوعي جوع، انت جوعي، وينك وين الفطور؟ التمن يتخلى ب6 يستوي ب6:15، تقعدها وتروك ببطنها، يلا كل ساعة مفتر عليها، يا شغل الماطور يا شغل الاضويه، تساحب امبيرين، يا تقتل الجهال وتقتل الفروخ. والله العظيم كأنك تابوت، والله العظيم فرقاك ولا ملقاك وحق راية العباس. ما ادري ايش اقول لك، ما ادري، راسك كأنه خرزة مال فساد. والله العظيم وشك كأنك كل يومين قريت تفتر على المرأة، عوفها براحتها عمي، خليها تطبخ براحتها، انت لك الصافي، الك تجعص، بعد تفتر عليها ويلا ومتنا وجوعانين وظل قاعدة يابا بالخمسة تقوم تلحق. انت هسه توينك وين هاي السوالف؟ انت اثنين بالفرع ما يعرفونك. هسه انت الطباخ مثلا مال الريس اللي هي عمله، والله العظيم عيونك مقرضهن الفار، خشمك شنه لقمة، اقعد واسكت ولك الصافي. المرأة هي نفسها بالاكل، هي ام نفسية ام البيت، بدونهن انت عمي كل المجتمع هن كل المجتمع. يا بي كم طبلها وقالها رحم الله والديش طبختي لنا تعبناك، اطها طميه خل تشتري لها حوايج، اطها مو التوته والعسوله ابو راس المدلغم مدحلب بالرطوبه.